اي قالوا لي سفيان تاب. علاش انت كنت حارق الجوامع ولا القبور؟ راك انسان normal، ماله انسان من بكري مسلم وتايب لله. نوال. ماله سفيان؟ نوال، انا قلت لهم غادي نقلع هذيك الشخصية اللي ماشي الشابة ونقلع ذاك الذهب. ان شاء الله. ونعطيكم وجه صافي. الحمد لله، ديك الله يهدينا اجمعين ان شاء الله. ça y est، بركات اختي نوال، ça y est، شبعت انا من la merde. واه، بصح زعما ما كنتش زعما بصح هي ولا بنت نوال ما خلونيش أحسن على العون. راحتي. احسن العون. غبنوني اختي، عايروني الناس اللي حكيت لهم سري اللي راهم. معليش، ربي خير، ربي يخلص كل واحد. هذاك مش راني نهضر. معليش، ربي خير، قلبك زين، تربح بقلبك الزين. ان شاء الله نوال اختي، ان شاء ما الله. تخممش، ربي كريم وربي يعلم ما في قلوبهم، كل واحد يعطيه على حساب قلبه. انت ما كنتش شو كنت دير حارك القبوره ولا الجوامع؟ صح، الذهب ماشي مليح. راح نقول لك، الذهب كي طيح لك غير حاجة تندب عليها، بيعه ودير مدير حانوت يدخل لك. واه، الانسان او ما نعطوهم صوره شابه الناس. يرحم والديك والله يهدينا اجمعين خويا سفيان. فيا العيوب نوال، انا فيا العيوب، بصح بغيت كاع فينا، كاع فينا، ربي يثبتنا ويهدينا اجمعين. يا نوال، هذا رمضان جاوني واحد الصوالح غير الشابين، ça y est، j'en ai marre، نطلعوا مع احبابنا صافين ووافين. ربي يهدينا يا.